الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين एक हरफ की तरह आपने करनी है أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ما شاء الله. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم सांस टूट भी जाए आपने चलते रहना है लेकिन एक एक हर अदायगी आपने पूरी करते जाना है क्योंकि आप छोटे बच्चे हैं आपका सांस छोटा है तो लेकिन आपने अदायगी फिर भी करते जाना है लेकिन एक एक हरफ नहीं जल्दी नहीं करना أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين ما شاء الله. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض الذي يدعو أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين وويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون سبحان الله. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون कोशिश करनी है कि ठंडा पानी आप लोगों ने पीना घर जाकर इसकी तहसील भी करनी है और देखना रहेगी कैसे युराऊन वयमनऊन الماعون يراون. يراءون ويمنعون
माशाअल्लाह।